اهلا بيكم. يعني ابحاث علميه كتيره جدا ومفيده للبشريه وبيتصرف عليها مئات الملايين من الدولارات في جميع دول العالم، ولكن لا يستفيد بيها البشر، لان يعني الباحثين بيفضلوا ان هم ينشروها ويعملوها ويودوها لزملائهم من الباحثين، وتظل الابحاث دي تدور بين الباحثين ولا يستفيد بيها الا قله قليله جدا من الناس. احنا في القناه دي صممنا ان المشاهد وخصوصا المشاهد العربي يستفيد من هذه الابحاث وان احنا نوصلها له. حجة العلماء في توصيل الابحاث للناس العادية ان هي يعني متخصصة وان فيها اشياء صعبة جدا نوصلها للمشاهد العادي وقد لا يفهمها بعض الناس الغير متخصصين. لكن احنا في القناة اللي احنا عملناها جديد دي بنصمم ان احنا ننقل الابحاث ديت ونوصلها لكل الناس علشان تستفيد منها بطريقة مبسطة، وأرجو من الجميع الاشتراك لكي يصلهم كل جديد في الأبحاث الخاصة بالصحة، وهنكتشف ان الابحاث العلمية مش معقدة ولا حاجة، وانها في غاية الافادة لكل الناس ويستمتعوا بيها ويستمتعوا بالجديد في البحث العلمي. نيجي بقى لموضوعنا النهاردة. الناس في الشتاء بتتخن ووزنها بيزيد ولا تقاوم الاكل، وده بسبب البرد، لان البرد بيحفز يعني الانسان على تناول المزيد من الغذاء عشان يعني يحصل على الطاقة ويدفي نفسه. فازاي الانسان بالذات في الشتاء يخس ووزنه يقل؟ لاحظوا الجماعة العلماء وخصوصا في البحث اللي معانا النهارده، وده معمول في ناس من جامعه فيينا من جامعه اسمها الجامعه الطبيه في فيينا بالاشتراك مع باحثين من جامعه في امريكا اسمها جامعه هارفارد، ودي معروفه جدا من اكبر الجامعات الامريكيه. عاوزين يدرسوا ايه الجماعه دول؟ عاوزين يشوفوا ازاي نخلي الناس تخس بطريقه طبيعيه جدا بدون تناول أدوية وبدون مشاكل والكلام ده والحاجات يعني الصعبة اللي الإنسان يعني ما ياخدهاش إلا لو كان يعني في سمنة مفرطة جدا. فالجماعة الباحثين دول لقوا إن في ويعني أو معروف كمان من قبل ما هم يعني يبدأوا البحث إن في نوعين من الدهون في الإنسان. نوع اللي هو غالبية الدهن في الإنسان، وهو ده اللي بيزيد دايما مع تناول اكل كتير، اسمه الدهون البيضاء، الدهن الابيض. الدهون البيضاء ديت اللي احنا دايما بنشوفها حتى في الحيوانات لما بنيجي ناكل، ودي بتمثل اكتر من 90% من جسمنا، ودي دهون لتخزين الطاقه. في نوع تاني من الدهن اسمه الدهن البني. الدهن البني ده بيبقى كتير قوي في الطفل لما يتولد، لكن مع الوقت بيختفي الدهن البني ده ويقل نسبته وبتتلاشى يمكن تماما من معظم الناس، إلا نسبة من البشر بتفضل عندهم حوالي 10% من الدهن البني ده موجودة بالذات في الرقبة وعلى الكتف. الدهن البني ده ما بيخزنش طاقة، بل بالعكس دي أفران لحرق الطاقة، فرن بيحرق الطاقة بدرجة كبيرة جدا جدا ويمد الإنسان بالدفء، لأنه هو بيحرق الطاقة ويحولها إلى حرارة يدفي بيها الإنسان. فلو إن ناس كتير جدا بالذات في المناطق الباردة، الجماعة اللي بيعيشوا في الاسكيمو واللي عايشين في درجات حرارة تبقى 50 تحت الصفر، ويعني تلاقيه لابس يعني لبس تقيل، ولما درجة الحرارة بس تبقى 5 تحت الصفر يعني برد، تلاقيه لابس لك بنص كوب وماشي. الناس دي ازاي؟ وتلاقي واحد اجنبي جاي من السويد وفي عز الشتاء لما ينزل بلد دافيه زي مصر في عز يناير نبقى احنا لابسين بلوفرات وسويترات ومتقلين على نفسنا، تبص تلاقيه لابس لك تيشيرت خفيف وعمال يروح يزور الهرم ويروح يتفسح، واحنا الناس كلنا بنستغرب بنشوف الناس دي، يا جماعه ده احنا متكتكين ومتلجين في عز يناير، ازاي انتوا لابسين تيشيرت خفيف جدا ولابسين شورت وماشيين؟ الناس ديت البرد عندهم بينشط الدهون او بيزود كمية الدهون البنية، فهم لاحظوا الحكاية دي. قال لك طيب لما الدهون البنية ديت ممكن تتنشط طيب وتزيد، طب ما احنا عاوزين نشوف ازاي بتتنشط، ونيجي بقى للناس كلها نشوف الطريقة اللي بننشطها بيها وبنزودها بيها نديها للناس كلها او نقول لهم عليها، وبالتالي الدهون البنية تزيد عندهم ويزيد الحرق وانتاج الطاقة، وبالتالي يخسوا. لان طبعا في نقص الوزن بالطريقه الطبيعيه ديت فوائد لا حصر لها،
لان هي الدهون اللي بتراكم على الكرش والارداف والكلام ده هي اللي بتعمل امراض، يعني السكر وامراض الدوره الدمويه والجلطات والضغط والمشاكل الكتيره اللي احنا عارفينها دي. فهم لو عرفوا ايه اللي بيزود الدهون الدهنيه دي، الدهون البنيه دي اسف، هيقدروا ان هم يفيدوا بيها البشر. فتاني ملحوظه لاحظوها ايه؟ لاحظوا ان الجماعه اللي بتزيد عندهم الدهون البنيه دي في الشتاء بيزيد عندهم فيتامين الف، فيتامين ايه، فيتامين الف بيزيد عندهم في الدم. الناس اللي بتاكل حاجات خضراء كتير او بتاخد فيتامين الف بيروح يتخزن في الكبد ويقعد في الكبد، ربنا عامله يتخزن في الكبد، واول ما يجي الشتاء والدنيا تبرد والدنيا تسقع تيجي اشاره عصبيه كده للكبد، طلع يا عم كبد طلع فيتامين الف وابعته للدم. فيتامين الف يروح للدم ويمشي، بس بيمشي متشال على حاجه كده، متشال على بروتين. البروتين ده هو اللي يشيله، هو اللي يمشيه يوديه للانسجه الدهنيه البيضاء. فيتامين الف هناك يتحول الى فيتامين الف مؤكسد، ويبدا يدي امر للخلايا الدهنيه البيضاء يقول لها تحولي لخلايا دهنيه بنيه. وكل ما زاد البرد كل ما زاد خروج فيتامين الف، كل ما زاد تحول الدهون البيضاء لدهون بنيه، كل ما الانسان ينتج حراره ويقدر يتاقلم مع البيئه البارده، بحيث انه لما يروح عند مناطق في شمال كندا وفي الاسكيمو والكلام ده يقدر في خلال شهر شهرين يعيش مع الناس. تمام؟ اما ينزل ويعيش معانا هنا في مصر تبص تلاقي ايه، اختفت العمليه ويرجع يسقع زينا تاني، والموضوع يعني بيبقى يرجع لطبيعته. طيب ايه بقى اللي بيخلي الكبد يطلع فيتامين الف غير البرد ده؟ تمام؟ لقوا ان في مؤشرات عصبيه في الجسم بتنشط خروج فيتامين الف من الكبد الى الجسم. فجم عملوا ايه؟ جم عملوا تجربه بسيطه جدا وهي السر في نشر البحث ده. جابوا حيوانات تجارب شالوا منها البروتين اللي بيشيل فيتامين الف، بصوا لقوها وعرضوها لظروف برد، بصوا لقوها يعني متكتكه وبردانه بشكل يعني خرافي ولا تتحمل البروده. تمام؟ فاثبتوا ان الفيتامين الف والبروتين اللي بيشيلوا ده مهمين جدا. جم بعد كده بقوا يجيبوا حيوانات ويدوها فيتامين الف بدرجه كويسه، فبقوا لقوها تأقلمها مع البرودة تأقلم كويس جدا، ولقوا انه وزنها ما بيزيدش وحرق الدهون عندها بيزيد. وذبحوا الحيوانات دي واخدوا الدهن بتاعها وحللوه، لقوا نسبة الدهون البنية فيه زادت بدرجة كبيرة جدا. فالجماعة بتوع البحث دول بقى بينصحوا بايه؟ بيقولوا يا جماعة انت عاوز الدهون البيضاء عندك تتحول الى دهون بنية، اكثر من تناول فيتامين الف. فيتامين الف ده موجود في الصيدليات باسمه كده، في حبوب كده عامله مكوره كده شفافه فيها زيت، ده اسمه فيتامين الف. ممكن تاخد فيتامين الف ده، بس الافضل طبعا تناول الخضروات والجزر والكلام ده. فانت لو تناولت الخضروات بدرجه كبيره، المواد الخضراء والجزر والكاروتس والحاجات دي هتديك كميه من فيتامين الف. فيتامين الف ده هيحول لك الدهون البيضاء الى دهون بنيه، هيزود معدل الحرق عندك ويؤدي الى تخسيس الجسم بطريقه طبيعيه تماما. يعني انت لو خدت خضار مواد خضراء او تناولت فيتامين الف من الصيدليه، الاثنين هيؤدوا الى نتيجه واحده. يعني ده بحث قيم جدا، بحث عالي جدا ومنشور في مجله قويه جدا. هحط لك برضو اللينك بتاعها والترجمه لملخص البحث دوت في الوصف بتاع الصندوق عشان تقرا وتعرف ازاي ان فيتامين الف مهم جدا. احنا كنا زمان بيقول لك فيتامين الف ده بيقوي النظر وكل عشان طبعا له دور كبير جدا في تقويه النظر، لكن ربنا سبحانه وتعالى ما بيخليش حاجه طبيعيه تقوم بدور واحد، يعني بتقوم بأدوار كتيرة جدا وتفيد الجسم بطريقة يعني ما زالوا بيكتشفوا لها أسرار حتى الآن. فنوصي وننصح يعني الجميع بتناول الحاجات الخضراء وتناول الجزر أو تناول وخصوصا مع دخول الشتاء تناول فيتامين ألف كمكمل غذائي عشان نتفادى حتة زيادة الوزن في الشتاء ونزود الحرق عندنا ونزود الدفء عندنا، بدل ما نقعد متكتكين ونلبس ملابس تقيلة ممكن نلبس ملابس أقل. أنا كان نفسي طبعا أعمل الفيديو ده على دخول الشتاء، ولكن أنا لم أقابل هذا البحث إلا حاليا. هو البحث ده منشور في أكتوبر
الماضي. ولكن يعني من حوالي 6 أشهر، ولكن لم يسعدني الحظ ان انا اقابل البحث ده، ولكن ننوه له، والفيديو هيفضل موجود ويعني له الناس تشوفه وترجع له عند دخول الشتاء. والناس اللي عاوزة تزود الحرق عندها سواء صيفا او شتاء ممكن تبدأ من الآن بتناول المواد الخضراء وتناول الجزر وتناول فيتامين أ. دمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.